المشاهدة. وبنستكمل مع حضرتك كلامنا على المهرجان القومي للمسرح المصري، وفي دورته ال 13 خرج الموقع الإلكتروني ليه، وده يعني في ظل ما رئاسة هذا المهرجان الحقيقة كانوا بيشيدوا بكل من سبقهم وبيلمحوا لجهود كل من سبقهم، وأكدوا على استفادتهم من كل الدورات السابقة برؤسائها. ولكن هذه الدورة بموقع إلكتروني جديد كيف أضاف لهذه الدورة من أرشفة ومرجع لكثير من الباحثين؟ الحقيقة طبعا عندك حق، أنا رأيي إنه دي خطوة مهمة جدا جدا. وبرضه هنقول ما نقدرش ننسى الشاب الجميل اللي صمم وكان مسؤول عن هذا الموقع، الأستاذ محمد فاضل. شاب جميل من شباب المسرح المصري، وهو متخصص في الحكاية ديت بدعم طبعا يوسف إسماعيل رئيس الدورة، وبدعم وزارة الثقافة. أنا رأيي الموقع الإلكتروني لمهرجان القومي للمسرح واحد من المكاسب اللي حصلنا عليها هذا العام واللي هتستمر أعتقد. وإن الموقع مش هيفضل حسب ما بتصور، يعني مش بس هيتوقف عند كل دورة أو كل احتفالية، يعني من السنة للسنة. أتصور أنه متواجد بشكل عام، بحيث أي باحث ممكن يدخل على الموقع دلوقتي في أي وقت، سواء النهاردة بكرة بعد شهر بعد شهرين، يقدر يعرف عن المهرجان معلومات منذ أن أنشئ حتى آخر دورة، وبالتالي يقدر يكون فكرة معقولة جدا عن المسرح المصري الحديث. يعني عبر هذا المهرجان عبر هذا الموقع اقدر ابقى شايف للي فاتوش، يعني فاتته فرصة انه يتابع ان تايم، يعني سواء العروض او حتى احتفالية المهرجان، يقدر يرجع. هنستكمل حوارنا يا فندم، ولكن مشاهدينا بعد رفعنا لأذان العشاء كونوا معنا.